السلام عليكم. لي غروزوفر بروميير اني. هنايا عندنا لو كوريجي ديال لي دو ديرني زيكزارسيس دو لا سيري نيميرو 3. لي زيكزارسيس اللي كاينين لي زيكزامان دو باساج de conducteur 2014 et l'examen de passage des chefs de chantier 2014. Alors on commence avec l'exercice numéro 1. Dans le but de déterminer les caractéristiques physiques du sable utilisé dans ce bâtiment, un bâtiment qui a été étudié في l'examen كامل ديال 2014, هذه واحد لا بارتي اللي خاصة بلا connaissance des sols. On réalise des mesures sur un échantillon de sable de poids 1,1 kg. يعني l'échantillon كامل la masse totale ديالو 1,1 kg et de volume 500 cm3. الفوليوم ديالو كامل 500 cm3. Après séchage à l'étuve à 105 degrés Celsius, le poids devient 1 kg. يعني هذا l'échantillon دخلناه الفران يبسناه مزيان خرجناه بقى فيه في لو بوا كيلوغرام واحد. يعني داكشي اللي تتحيد هو الماء تبخر. يعني عرفنا الوزن ديال الماء دابا هو 0.1 كيلوغرام، والوزن ديال لي غران دو سول عناصر الصلبه هو 1 كيلوغرام. اون دون لو بوا فوليميك دي غران دو سول. هنا عطاونا لو بوا فوليميك دي غران دو سول ماشي بلونيتي اللي ديجا كنشوفوا بزاف اللي هي كيلونيوتون بار متر كوب. هنا عطاونا الغرام بار سنتيمتر كوب. وردوا البال اتونسيون، هذه ماشي سنتيمتر كاري، هذه سنتيمتر كوب. صافي سنتيمتر كوب. دائما ملي نشوفوا لونيتي باغ اكزومبل بحال هادي كنعرفوا بان بالكيلو نيوتن بار متر كوب غاما اس غتكون هي 26 كيلو نيوتن بار متر كوب، على اعتبار ان لا بيزونتور شده الثقاله هي 10. غادي نشوفوا رابيدمون كيفاش. اذا لي طرافو او لي دوني دوموندي هما لو بوا فوليميك ابارون، يعني لو بوا فوليميك توتال هوميد غاما اش، لو بوا فوليميك دو سول سيك غاما دي، لا دونسيتي دي غران دو سول الكثافه ديالهم، la teneur en W, la porosité N et l'indice de vide E. Et là, monsieur, il faut le corriger. Voilà le corriger. Et donc, commençons par gamma H. Gamma H, il y a le poids total sur le volume total. Il y a le poids volumique total, poids volumique humide. Il y a 1,1 kg ل 500 سنتيمتر كوب. رديناها بالجرام باش تجينا الوحده ديال الجرام بار سنتيمتر كوب، باش حتى بغينا نردوها بالكيلو نيوتن بار متر كوب تبان بسهوله. اذا هنا 1100 غرام على 500، ملي كنقسموها جاتنا 2.2 غرام بار سنتيمتر كوب. هذه الكتله الحجميه ديال لي غران دو سول ديال لو سول بصفه عامه. لو سول بلي فاز ديالو 3 با فوليميك هوميد. الا بغينا نردوها بالكيلو نيوتن مباشره نمشي مباشره وبدلها في عثمه 2.2 عمل 22، يعني اضربها في 10 وعمل الكيلو نيوتن على المتر كوب باختصار. ولا بغينا نعرفوا غابيدون منين جات هذه، شوفوا الجرام باش نمشيو عند الكيلو نيوتن شنو كنعملوا 10 ناقص 6 و10 نيوتن بار كيلوغرام. 10 نيوتن بار كيلوغرام هي شده الثقل. 10 ناقص 6 منين جات؟ من التحويل ديال الجرام للكيلوغرام. من الجرام للكيلوغرام هي 10 ناقص 3، ومن النيوتن للكيلو نيوتن هي 10 ناقص 3 اخرى. وشنو هي هاد 10 اللي بقات لنا؟ هي شده الثقاله باش كنتقلوا من الكيلوغرام للنيوتن ياك. في الجهه الاخرى ديال لي فوليوم عندنا سنتيمتر كوب هو 10 ناقص 6 متر كوب. اذا ديك 10 ناقص 6 و 10 ناقص 6 كيتختزلوا كتبقى غير ديك 10 ديال شده الثقاله. اذا كتبقى لنا 22. ديك 2.2 كتضرب ديك 10 اللي بقات هي 22 كيلو نيوتن بار متر كوب. هذه بقاو تعملوها بالزربه بلا ما تعملوا هاد التفاصيل. جاتك البوا فوليميك بهاد لونيتي هادي صافي انتقلنا لونيتي هادي بهاد الطريقه هادي. غاما دي هو البوا فوليميك سوليد دي غران لا سيك. البوا فوليميك سيك، البوا فوليميك دي غران دو سول على الفوليوم توتال. لو بوا فوليميك دي غران دو سول هو 1 كيلوغرام، هي 1000 غرام. النفس العمليه غتجينا 2 غرام بار سنتيمتر كوب. الا بغيناها بالكيلو نيوتن بار متر كوب هي 20 كيلو نيوتن بار متر كوب. صافي. دابا لا دونسيتي، شنو هي لا دونسيتي؟ الكثافه ما عندهاش لونيتي، ما عندهاش الوحده. ملي كنقولوا باغ اكزومبل الكثافه ديال الحديد هي 7.85، يعني الكتله الحجميه ديالو هي 7.85 غرام بار سنتيمتر كوب. وعلاش كيعطيوها بدون وحده؟ حيت الكثافه هي الكتله الحجميه ديال الماتيريو مقسومه على الكتله الحجميه ديال الماء. الكتله الحجميه ديال الماء بالغرام بار سنتيمتر كوب هي واحد الغرام بار سنتيمتر كوب. الا خديتي بالكيلو نيوتن بار متر كوب غادي تقول هي 10 كيلو نيوتن بار متر كوب. اذا ملي عندنا لو بوا فوليميك على البوا فوليميك ولا لا ماس على لا ماس اللي بغي، لا ماس فوليميك على لا ماس فوليميك اللي بغيتي. بحال دابا هنايا عندنا لي ماس فوليميك
2.6 غرام بار سنتيمتر كوب مقسومه على لا ماس فوليميك ديال لو سول 1 غرام بار سنتيمتر كوب، غتبقى لك 2.6. يعني هاد لا دونسيتي هي لا ماس فوليميك وجهان لعمله واحده، غير وحده بيونيتا ووحده والاخرى سون يونيت. صافي. الا كنا خدمنا الكيلو نيوتن بار متر غنقولوا هي 26 على 10، عاود غتجينا هي 2.6. لا دونسيتي نا با دونيت. اذا هي ديال لا دونسيتي. لا تنغنو دابا، لا تنغنو ردوا البال ميزو ما بين لي دبل في ديال لا تنغنو لي دبل في ديال لي بوا. لا تنغنو دبل في هو البوا ديال الماء على البوا ديال لي غاندوسول. البوا ديال الماء جبرناه 0.1 كيلوغرام، البوا ديال لي غاندوسول 1 كيلوغرام، بلا ما نحولوه من نيوتن لكيلو نيوتن، خصنا غير يكونوا نفس الوحده، جاتنا 10%. صافي. دابا لا بوروزيتي، لا بوروزيتي هي لو فوليوم دو فيد على لو فوليوم توتال. شكون اللي عارفينها؟ حنا عارفين لو فوليوم توتال، عارفينه كيساوي 500 سنتيمتر كوب. حنا خصنا لو فوليوم دو فيد، ولو فوليوم دو فيد الفراغ هو داكشي اللي كيبقى خاوي في لوصول، يعني هو الفوليوم ديال لوصول كامل نقص منه العناصر الصلبه. اذا غنعوضو في بفي ناقص في اس. في هي 500 سنتيمتر كوب، و في اس هي دبل في اس على غاما اس. علاش؟ حيت الكتله الحجميه غاما اس هي دبل في اس على في اس. اذا بغينا في اس شنو هي؟ هي دبل في اس على غاما اس. صافي. غنكملوا الحساب. دبل في اس بوا ديال لي غاندوسول هو 1000 غرام، والكتله الحجميه ديالهم هو 2.6 غرام بار سنتيمتر كوب. عملنا هاد الوحدات اكسبغي، علاش؟ باش هاد البارامتر يخرج لنا بالسنتيمتر كوب، وباش هذا بالسنتيمتر كوب ونكملوا الحساب يكون عندنا نفس لونيت. اذا جاتنا 384، يعني لو فوليوم كامل ديال لو سول فيه 500 سنتيمتر كوب، والفوليوم ديال لي غاندوسول ديالو 384. داكشي اللي شاط هو الفراغ اللي كيكون فيه الماء والهواء. اذا داكشي اللي شاط 115. صافي. فاصيل. اذا لا بوزيتي 115 فاصله على 500 خصو يكون نفس الوحده ولا نفس الوحده طبعا سنتيمتر كوب 0.23. لانديس دو فيد نفس الشيء، غير هو الفوليوم دو فيد على الفوليوم دي غاندوسول. يعني غناخدو ديك 115 ما نقسموهاش دابا على الفوليوم توتال 500، غنقسموها على الفوليوم دي غاندوسول 384، جاتنا 0.32. مزيان. دابا غادي نمشيو نشوفو ليكزيرسيس نيميرو 2. فوالا ليكزيرسيس نيميرو 2 كما قلنا غتحط في ليكزامان de passage des chefs de chantier 2014. مزيان. إذا نشوفو هنا un échantillon de sol a une masse de 196 grammes et un volume de 75 cm3. عطانا ليشونتيون كامل شحال كيوزن، وعطانا ليشونتيون كامل شحال الحجم ديالو، البوا توتال اي لو فوليوم توتال. لا ماس دي غران دو سول اي 160 غرام. هنا ما مشاش يقلنا دخلنا الفران وخرجناه، لا قالها لنا مباشره، قالنا لي غران دو سول كيوزن 160، يعني كيقول لنا الماء كيوزن 36. الفرق لا ماس 36 اللي هي 196 ناقص 160. لا ماس فوليوم دي غران دو سول بحال اللي شفنا في التمرين اللي قبل منه 2.6 غرام بار سنتيمتر كوب. هنا ما غلطوش في الوحده، ما كتبوش سنتيمتر كاري بحال ليكزيرسيس الاخر سنتيمتر كوب. اون دوموند دو كالكول لا تونورنو لانديس دو فيد اي لا بوروزيتي. هاد ليكزيرسيس هذا تقدر تمشي تخدمو بهاد لي دوني هادو، غيعطيك دي دوني، غيعطيك دي ريزولتا. ولكن كاين واحد المشكل، لو بروبليم هو ان هاد لي دوني هادو ماشي صحاح. علاش ماشي صحاح؟ حيت هاد لاماس هادي ما متناسباش مع داك الفوليوم اللي كاين هنا ومع ديك الوزن ديال لي غاندوسول. غادي نشوفو في لو كوريجي غادي نفهم. عندنا البوا لاماس ديال لي غاندوسول 160 غرام، ياك؟ هاد لاماس هادي بويسك عندنا لو بوا فوليوميك كيساوي لي غاندوسول غاما اس كتساوي 2.6 غرام بار سنتيمتر كوب، يعني نقدروا نحسبوا الحجم، ياك؟ اذا الحجم هو 160 غرام على 2.6 غرام بار سنتيمتر كوب. هاد العلمه هادي عطاتنا بان الحجم ديال لي غاندوسول 61.54 سنتيمتر كوب. وحنا ما تنساوش اننا عندنا الفوليوم توتال ديال ليشونتيون هو 75. هاد 75 ديجا خدات منا لي غاندوسول 61، بقات 14.5 تقريبا، ياك؟ الا مشينا عملنا نفس العمليه للماء الوزن ديالو هو الفرق 196 ناقص 130 36 غرام. الا مشيتي عملتي نفس العمليه اللي عملتي هنا تعملها هنا، الحجم ديال الماء كيساوي الوزن ديال الماء على الوزن الحجم ديال الماء اللي هو 1 غرام بار سنتيمتر كوب، غاديك 36 سنتيمتر كوب. يعني انت عندك الفوليوم ديال الماء ديال لي غاندوسول 61 والفوليوم ديال الماء 36، يعني غا هما بجوج رانيا 97، وعاد باقي الحجم ديال الهواء نورمالمون.
في حين ان ليكزارسيس كيقول لنا ان الفوليوم ديال لو سول كامل هو 75. يعني نورمالمون 75 خصها تكون كبار من 97 باش يبقى شي حاجه اللي هو، ولا على الاقل تكون كتساويه الا كان لو سول ساتور. هذا الشيء هذا كيعني بان ليكزارسيس غلط. صافي. اذا مشينا نشوفوا نعملوا شي تغيير في هذا ليكزارسيس باش يكون صالح. شنو خدينا؟ pour rendre l'exercice cohérent on prend au lieu de 196 غرام، ما نعتبروش بان ليشونتيون 196 ما قربنا ديك 96، قلنا ليشونتيون يكون 169 غرام. صافي. فوالا نكملو ليكزارسيس دابا. شنو طلبوا لنا؟ طلبوا لنا لا تنغنو. لا تنغنو هو البوا ديال الماء، البوا ديال لي غندوسو. البوا ديال الماء هو ديك الفرق من 160 ل 169 اللي هو 9 الغرام، مقسوم على البوا ديال لي غندوسو اللي هو 160 جاتنا 5.63. مزيان. لانديس دو فيد. لانديس دو فيد هو لو فوليوم دو فيد، الفوليوم ديال لي غران دو سوليد. حنا الفوليوم ديال لي غران دو سوليد عاد حسبناه هنايا، حيت البوا ديال لي غران دو سوليد مبدلناش، هو 61.54 ياك. هذا معروف، هذا خصنا نعرفو. هذا شنو هو؟ الفوليوم دو فيد هو الفوليوم كامل نقص منه الفوليوم دي غران دو سول، حيت الفراغ اللي في لو سول هو اللي كيشات من لي فوليوم دي غران دو سول. اذا الفوليوم كامل هو 75، الفوليوم دي غران دو سول جبرناه 61 فاصلة، هذا 61 فاصلة جاتنا 0.22 سون يونيتي. طبعا لا بوروزيتي لا ميم شوز، الفوليوم دو فيد الفوليوم توتال. الفوليوم دو فيد شفنا كيفاش عملنا كيفاش غنجبروه، هو الفوليوم توتال ناقص الفوليوم دي غران دو سول هو 75 ناقص 61 بحال اللي عملنا هنا في لانديس دو فيد. غير هنا غنقسمو على 75 جاتنا لا بوروزيتي 0.18. فوالا هادشي اللي كاين. ميرسي.